لو الحكاية فيها إن فيديو نلزم كيف نيجي نلزم كمان نلزم ده إيه ناس محتاجة تشوف ما تحكي ما تجيبش زي الناس ناس بتقول احنا عايزين نقوم مش عايز الناس لو الناس عايزاه ومش عايزاه معنى كده ايه مش هاخد رقم بتاعته تقول له الوسيله الارهابيه الناس عدوه مش عايزهم يعني الناس عدوه مش عايزهم بتطربون هو يحارب الارهابي يعني الناس عايزاه ومش عايزهم لو مش عايزهم انا مش عايز الناس الناس بتقول له انت هو ما بينزلش ليه يعني هو الناس عايزاه ومش عايزهم ما هي لا يا اما مالهاش اكتر من كده الناس عايزهم وهو مش عايزهم هو الجنازه العسكريه هتنام هناك في المنصوره انا ده عايز اشتري المشكله في الجنازه اصلا واحد دي اول شيء لا يبقى اول شيء في الشهيد دي الناس بتقول له انزل هو ما بينزلش ليه يعني الناس عايزه هو مش عايزه الشعب عايزه هو مش عايز الشعب الست العقيد كان قاعد معاكم هنا في البلد ما عارفش عقيد ولا قاعد عسكري يعني الناس عايزه هو مش عايزهم بصوا الرساله دي للناس الكبيره الناس عايزه هو مش عايزهم احنا مش عايزين احنا الاخرين ايه العمل ده انا الناس مش عايزين روح يا عبد الله الصوره معاك ربنا روح يا عبد الله العمليه فيديو.